सूरह ताज करेंगे, 5 दफ़ा इसको पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। उसके बाद अल्लाह वसीला करेंगे, दुआ करेंगे। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन साहिबिल इस्तिआल वल मिराज वल मुराद वल अलम दाफिल बलाई वल वबाई वल कहदी वल मरदी वल अलम मशहूर बिल लौह वल कलम सय्यिदुल अरबी वल अजम इस्मुहु मुक़द्दसुन मुअत्तरुन मुताहहरुन मुनव्वरुन बिल बिर वल हरम शम्सुल सहाबत القداس جميل الشيم شفير صاحب الجود والكرم الله عاصم وجبريل خادم وبراق مركب والميراد صافا سدرة المنتهى مقام قاب قوسين مطلوب والمطلوب والمقصود موجود سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين علي الزبرين رحمة العالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج الصالحين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء مساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام الإمرة الوسيلة في الدارين صاحب قاب قوسين محمود المشركين والمطلوب عدة الحسن والحسين مولانا مولى الثقلين أبي القاسم محمد بن عبد الله يا أيها المشتاقون بجمال صلوا عليه وآله وصحبه تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد صاحب الجلال والجلال والإكرام والعظيم والجلال والوقار والقهر والمرض والألم البلاء والوباء والكحل والمرض والقلم العرب والأدب اسمه المقدس والكون المطهر المنور بالبيت والحلم شمس الصحاب والإحجاج والإله والإنجاق والإسراء والنبي الشمس صاحب الجود والكرم والله عاصم في المخاذ وكاكم الكاف والمراد صافا والبلاد المنتهى مقام والمطلوب والمقصود موجود سيد المرسلين خاتم النبيين سيد المسلمين رئيس الغريب رحمة العالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج الصالحين مصباح المنيرة محب الفقراء والغرباء مساكين سيد الثقلين في الحرمين إمام القبلتين وسيلة في الدارين صاحب بابا قوسين محبوب في المشرقين والمغربين جد الحسن والحسين مولانا مولى الثقلين جب القاسم محمد بن عبد الله يا أيها الذين صلوا عليه وسلموا أعوذ بالله من اللهم الشيطان صل على الرجيم سيدنا مولانا محمد صاحب العالم دافع البلاء والوباء مشفوع منفوس في اللوح والقلم سيد عاصم والطاهر المنور بالبيت والحرم شمس الضحى جاسم والكان والإنجاق مصباح جميل شفيع صاحب الجود والكرم والله عاصم وجبريل خادم وبراق والكاب والميلاد صافا سدرة المنتهى مقام والمطلوب مقصود والمقصود والمقصود سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس فريد العالمين راحة العاشقين مراد المستغفرين العارفين الصالحين إصلاح المقربين محب الفقراء والغرباء مساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين والغرباء والمساكين جد الحسن والحسين مولانا مولى الثقلين نبي القاسم مولانا مولى الشيخ اللهم صل على سيدنا مولانا محمد اللهم صل على سيدنا مولانا محمد شعب تاجر الميلاد والعرب والكاف البلاء والوباء والكاف والمرض والألم اسمه مكتوب مركز والعامل والإله سيد الذي ولد جبريل الشيخ في صاحب الجود وكرم الله عاصم والأحلام خادم الله من كافه والبلاد صاحب الجود
وعلى المستقيم شمس سكل المسلمين كذابين موت الفقراء والغرباء والمساكين سند سكل من قبل أن يمنعها بكذبين وسلة وذكر النساء كتاب شأنه ويرحم المسلمين ورب الكريم ثلاثا ولدان مولا ومولى سكل محمد عبد الله ورحمه الله يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وصحبه وسلم تسليما ثبت عن الإسلام والفرج والعمل في البلاء والوباء والكهف والمرض والألم مطلوب والله ولكن مطلوب رحمة العالم راحة العاشقين مراد شمس العالم وصلاة الصالحين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء مسافر سيد الثقلين من حرم الإمام القبلة وسيلة الدار الصالحين وقوسين محبوبين بالمشركين والمغربين بالحسن والمولى مولى الثقلين بالقاسم محمد بن عبد الله وابن نور الله يا أيها المستعصين بالنور وعلى صلى وعلى صلى تسليما اللهم صل وسلم على محمد صاحب الإفراد والميراد والبراك والعلم دافئ البلاء والضراء والعلم اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوس في اللون والقلم سيد العربي والجم اسمه مقدس مؤثر مطهر من الورد البيت والخلم شمس الحافظ والدار قاصر ولا مصباح الجم زبير شيم شفيد صاحب الجود والكرم والله عاصم خادم الله الحافظ والميراد صاحب الرجل مقام قوسين مطلوب رحمة العالمين وعبد العاشقين والقادر والشمس العالمين والسلام الصالح والمصباح المقربين سيد الصحابين من حرم الإمام قبلة المسيح من دار الصالح باب قوسين مولانا مولى الصحابين بالقاسم محمد عبد الله هذا المستقيم شمس العالم يا أيها
اللهم صل على سيدنا مولانا محمد صاحب الشفاعة والميراث والبلاء والعلم دافع البلاء والوباء والقهر والمرض والألم اسمه مكتوب مرسوم مشفوع منقوش بالدم والقلم في العرب والعجم يا أيها مسموع المشتاقون مقدس مؤثر مكاحل منور في البيت والحرم شمس وسلم تسليما جاسم الغلام والهدى اللهم صل على سيدنا جميل مولانا شيم شفيع محمد المصائب الجود والكرم والله عاصم لا في البلاء والوباء والقحط والمرض والألم اسمه مكتوب مرسوم مشفوع منقوش بالدم والقلم في العرب والعجم مؤثر مكاحل منور شمس الدعاء قدر الدجاجة بالإيمان والهدى فأسلم على مصباح الإيمان بالمشروع المشكل الماء من الجود والكرم والعلم والإحسان والبر المخادم والبلاغ والمجد والمراد والشفاعة والمطلوب المقصود والمقصود المجيد سيد المرسلين خاتم الأنبياء تحت الأشياء المراد المستقيم يا أيها والمساكين سيد الساكنين مغربنا جد الأزل ولسان مولانا ومولى سكلنا بالقاسم محمد وعليه وصحبه وسلم تسليما بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله عليه وسلم العلاج والقراءة والأشياء في البلاء والوباء والقهر والمرض والألم اسمه مكتوب منقوش في الأول والمشهد لا يدري ولكن بسم الله شمس الضحى قدر الهدى محمود ورب المغرب نجد الحسن جميل شيم شفيع صاحب الجود بسم الله اللهم صل على يا أيها المستقيمون وليتم عليه وسلم عليه وعليه مراد المشتركين الحرم الإمام قبلة الوسيلة في الدار الصالحة وقوس المحمود بالمشرقين والمغربين